السلام عليكم، هلا بنات، ان شاء الله الكل بخير. اليوم وصفتنا ان شاء الله كيكة العصرية الاقتصادية البسيطة والسريعة، ما يحتاج لها جهد ولا تعب ولا شيء. هسه نبدي بالمواد. عندنا هنا 3 بيضات، 2 فانيلا، 1.5 كوب شكر، رشة ملح، نص زيت، نص گلاص روبة، گلاص حليب، ملعقة خل أبيض، وعندنا هنا طحين 3 أكواب، وخاشوقتين نشا منخولات، ورشة ملح، وعندنا 2 بيكنج باودر. وهسه نبدي بالطريقة. نخلط الشكر والبيض والفانيلا والخل سوا. هسه عندنا ناخذ الشكر، نخليه الكوب الأول، نخليه هسه النص، نجيب نوب الفانيلا، ندير الظرف الأول، ونجيب الظرف الثاني، ونخلي ملعقة خل أبيض وياهن، ونخلطهن خلط زين مدة 5 دقايق عمود يتجانسن ويتغير لون البيض، ونرجع لكم. بنات هسه نبدي نخلط البيض والشكر والخل الأبيض والفانيلا سوا إلى أن يتغير لون الخليط. هسه عندنا ورا ما وصل هذا القوام هيك صار لون البيض، راح ندير الزيت شوية شوية، ندير الزيت يعني دفعات، ندير الزيت. عندنا تخلص الكمية. هسه بنات ندير الروبة، هذا نص گلاص الروبة نديره ونخلط. هسه ندير گلاص الحليب، نخلط خلطة خفيفة ونتوقف. بنات هسه ندير الطحين بالتدريج وبدون خلاط كهربائي، هيك مجرد هيك تخلطونه بهاي او مشبك يدوي شوية شوية لحد ما تخلص الكمية مال الطحين. وهسه هذا الگلاص الثاني همتين راح اخلطه. وهذا الگلاص الثالث هم درناه، راح نمزج ونرجع لكم. هسه بعد ما نخلط زين راح نخلي اخر خطوة البوكم باودر، كيسين البوكم باودر، ونخلطه خلطة هيك سريعة لحد ما نشوفه اختفى وتجانس. ليش خلنا البوكم باودر اخر شي؟ على مود يتفاعل وياه بالاخير. وهنا محضر انا القالب وداهنته شوية زيت وطحين، والفرن علقته قبل ما ابدي اخلط بالمواد. تمام، لازم الفرن يكون حار. هسه هذا خليطنا ما شاء الله جهز، راح نبدي نصبه بالقالب. شوفوا الجمال، شوفوا ما شاء الله، روعة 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 صار هذا الخليط مال الكيك. بنات هسه خطوة مهمة، قبل ما ندخل القالب للفرن نضربه هيك 3 ضربات على مود يتساوى وجه القالب، وبعدين نخليه برف الوسط بالفرن على درجة حرارة متوسطة. أنا الفرن مالتي طباخ غازي يعني ما بدرجات، بس أنا أعرفه أخليه على الوسط وأخليه ورا 40 دقيقة. يلا أفتح الفرن وأشيكها بعود خشبي وأشوفها. بنات هسه هاي كيكتنا ورا 40 دقيقة ما شاء الله، شوفوا شلون عالية ومستوية. نخلي العود يطلع لنا نظيف يعني تمام. والله حتى ما معلقت من الأعلى، بس من الأسفل خليتها و40 دقيقة ورجعت لقيتها ما شاء الله مستوية. هاي كيكتنا طلعناها من الفرن ما شاء الله، شوفوا قوامها، شوفوها ما شاء الله. هسه بس انتظرها. تبرد ونقلبها واشوفكم اياها. بنات هسه نجي شو نسوي؟ نقلب الكيكة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، وهاي كيكتنا، هاي كيكتنا خرافية معنى الكلمة. هسه اقصها قدامكم شوفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. سهولة سهولة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. شوفوا البياض، شوفوا القوام، شوفوها ما شاء الله تخبل. وهسه اقول لكم على الطعم شنو ورا ما نذوقها. والطعم روعة روعة. وشوف شوف اسفنجة اسفنجة خيالية تخبل والله بنات، يعني كلش طيبة وتفوتكم إذا ما تجربوها. طريقة سهلة وسريعة وبسيطة، وألف عافية.